الحب هو الذي يجمع كل شيء معا، وهو كل شيء أيضا. دع جمال محبوبك يتجسد في كل أفعالك. على هذا الطريق اسمح لقلبك أن يكون دليلك. الحب هو الذي يجمع كل شيء معا، وهو كل شيء أيضا. تحدث بلغة جديدة، مفادها أن العالم سيكون عالما جديدا. أنا في الحب مع الحب، والحب هو في الحب معي. سوف يسألونك عما أنتجت، قل لهم ما عدا المحبة، ماذا يمكن أن ينتجه المحبون؟ كل شيء، كل كائن هو جرة مليئة بالبهجة. يا الله، امنح محبيك الوصال، هبهم نهايات سعيدة، اجعل حياتهم كلها احتفالات، دع قلوبهم ترقص على نار محبتك. أين أذهب؟ اتبع الحب أينما اتجه، لأن اللهب يتبع الزيت الذي تغديه. لطالما بحثت عن الحق ولم أزل، لكنني توقفت عن مساءلة الكتب والنجوم، وبدأت الاستماع لتعاليم قلبي. هناك أمل بعد كل يأس، وكثير من الشموس بعد الظلام. حين تمطرني بسيل رحمتك، يفيض نبع الدمع من عيني. أريد أن أغني مثل العصفور، لا يهمني من يسمع، ولا يعنيني ما يظنون. وما للفؤاد إلا الله يؤنسه، وغير الله من للنفس يشفيها. الكون حولك والجماد يسبح، أتكون أنت الصامت اللاهي؟ لا البوح يطفئ ما في القلب من وجع، ولا الدموع تسليني فتنهمر. علقت ما بين كتمان يورقني، وبين قلب من الخذلان ينصهر. ولربما تأتي المسرة بغتة، وتراك تنسى كل أيام الألم. ثق بالله الذي أعطاك قلبا طيبا، ستطيب دنيانا وتزدحم النعم. من حيث أدري ولا أدري، تباغتني هذه الدموع وهذا الشوق والتعب، فلا أنا مفصح عما أعاني، ولا وجعي على صمتي يزول. كل العداوات قد ترجى مودتها، إلا عداوة من عداك من حسد. أسير ولست أعلم أين أمضي، غريب الدار قد ضيعت بعضي. فكن بقربي، إن الروح هائمة، رغم الهموم إذا لاقت تبتسم. ليس الجمال بأثواب تزيننا، إن الجمال جمال العقل والأدب. لا المال يبقى ولا الروح خالدة، لا شيء يبقى سوى ذكراك والأثر. يفنى العباد ولا تفنى صنائعهم، فاختر لنفسك ما يحلو به الأثر. كلانا يظهر الإهمال عمدا، وداخلنا من الشوق بحار.
سلام عليكم، لا فجعنا بقربكم ولا قدر الرحمن بعدكم عنا. الحمد لله حمدا لا انقطاع له، فليس إحسانه عنا بمقطوع. وأشرف الناس أهل الحب منزلة، وأشرف الحب ما عفت سرائره. وقد نحب أناسا دون رؤيتهم، لا شيء غير انجذاب الروح للروح. ولقد كتمت الحب بين جوانحي حتى تكلم في دموعي شؤوني. هيهات هيهات، لا تخفى علامات الهوى، كاد المريب بأن يقول خذوني.